مساء الخير. معاكم دكتورة إيريني، أخصائي طب وجراحة الفم والأسنان. النهاردة هكلمكم عن موضوع مهم جدا، وناس كتير بعتولي علشان أعمل حلقة عنه، وهو الشخير أثناء النوم. لو اتكلمنا عن الشخير هنلاقي أسبابه كتير. أول حاجة طبعا السبب الدارج اللي احنا عارفينه اللحمية. مشكلة اللحمية إن احنا بنروح لدكتور أنف وأذن وحنجرة وبيظبط لنا موضوع اللحمية، أو لو في اعوجاج في الحاجز الأنفي. الحاجز الأنفي اللي هنا بيبقى معوج، بعض الناس بيبقى معوج عندها زيادة عن اللزوم فبيعمل الشخير. أو ضيق الحنجرة، وده بيبقى موجود أكتر عند الرجال. ده هنعالجه عند دكتور الأنف والأذن والحنجرة، سواء لحمية سواء الحاجز الأنفي سواء موضوع الحنجرة. ممكن يكون دور زكام عادي، طبعا ده سبب دارج طبعا للشخير. عندنا سبب تاني السمنة المفرطة. الناس اللي عندهم سمنة مفرطة بيبقى فيه شخير، فطبعا هنحاول نعالج ده مع دكتور سمنة. بنقلل الوزن، بنعمل رياضة، بنمشي على روتين غذائي لغاية ما نقلل الوزن، الشخير بيبتدي يقل. حاجة تانية بالنسبة للحاجات اللي موجودة في الفم، ممكن يبقى تضخم سقف الحلق، ده برضو ممكن يعمل شخير، وبتبقى عيوب خلقية. ممكن وجود شقوق في الفم أو في سقف الحلق، ده بيعمل برضو شخير، وده بيعالجه دكتور الأسنان، سواء بتركيبات سواء بعمليات، والشخير بيتحسن طبعا. حاجة تانية بتعمل الشخير ان احنا الناس اللي متعودة تنام على ظهرها، ده برضو بيعمل شخير. فاحنا الافضل ان احنا ننام على الجنب، يعني ما ننامش على الظهر. والافضل ان احنا نحط مخدة مرتفعة شوية. ده بيساعد برضو ان احنا نقلل الشخير ونخلي مجرى الهواء دايما مفتوح. حاجة تانية الناس اللي بتاخد مهدئات او باسط للعضلات قبل النوم كتير، ده برضو بيعمل شخير، لان المهدئات والباسط للعضلات طبعا بيعمل ارتخاء في العضلات، وارتخاء في العضلات ده بيعمل انسداد في مجرى الهواء. آه، حاجة تانية بتعمل الشخير طبعا العشاء التقيل. لو احنا بنتعشى أكل تقيل وبننام مباشرة بعد العشاء، ده برضو بيسبب شخير وبيضغط على الحجاب الحاجز وبيعمل ضيق في التنفس. فأنا أنصح إن احنا لو جعانين قوي ممكن ناكل حاجة بسيطة قبل النوم، ونقعد بعديها ساعة مثلا. ممكن ناكل حاجة بسيطة، لأن النوم برضو يعني زي ما بيقولوا النوم على جوع، ده غلط جدا وخطر، لأن الجسم أثناء النوم برضو محتاج طاقة للأمعاء بتشتغل، ضربات القلب بتشتغل، المخ شغال. فطبعا كل ده بيحتاج طاقة، فاحنا هناكل حاجة خفيفة ونسيب بعدها ساعة. كمان الاسباب الشخير الارهاق الزياده قوي في الشغل، ارهاق سواء ارهاق ذهني ارهاق عضلي، ده بيعمل بيؤدي للشخير. طب ازاي دوت؟ لما الواحد ينام وهو مرهق قوي، او هو باذل مجهود جامد، بيدخله في النوم العميق، في مرحلة النوم العميق، وبيبقى فيه ارتخاء زيادة في العضلات. ارتخاء الزيادة في العضلات ده بيؤدي للشخير. يبقى احنا عندنا قاعدة عامة ان ارتخاء العضلات الزيادة ده بيعمل شخير. بالنسبة برضو للناس اللي عندها حساسية، الناس اللي عندها حساسية وضيق تنفس، برضو بيبقى فيه شخير أثناء النوم. فاحنا ممكن لو عارفين سبب الحساسية ان بسبب مثلا المخدات او غيارات الملايات او الحاجات دي، فنهتم بان احنا نعرض الملايات للشمس، وتنظيف على طول الغرفة، وتغيير الاكياس المخدات، والاهتمام بالنظافة. ده هيقلل الحساسية، والحساسية لما هتقل طبعا هيقلل ضيق النفس والشخير. طيب،
بالنسبة للعلاج، لو احنا قلنا طبعا العلاج اللي هي المخدة العالية والنوم على الجنب مش على الظهر، ولو في مشاكل في أنف وأذن هنحلها، مشاكل في السمنة، كل دوت. لكن ممكن كمان نحتاج ان احنا نجيب حاجات من الصيدلية، زي الحلقة اللي بتتركب في الأنف بتقلل الشخير، زي اللزقة اللي بتتركب في عظمة الأنف بتقلل الشخير. زي في جهاز بيبقى مخصوص بينظم، بيتحط ماسك بينظم ضخ الهواء أثناء النوم. ضخ الهواء أثناء النوم لما بيبقى منتظم بيقلل الشخير. حاجة تانية ممكن ان احنا نعمل تمارين بسيطة، ان احنا نقول او اي يو، زي ما انا بعمل كده لمدة 3 دقايق مثلا 3 مرات في اليوم. ده زي تمرين لعضلات الحلق وعضلات الفك واللسان. ممكن ان احنا نفتح بقنا ونقفل ونضم شفايفنا بالطريقة دي. برضو ممكن نعمل الحركة دي بوز كده، نقفل ونضم شفايفنا لمدة مثلا دقيقتين 3 مرات في اليوم. كل دي تمارين بتقلل الشخير. أتمنى إن أنا أكون غطيت كل النقط اللي أنا عايزة أقولها. ولو في أي سؤال عن موضوع الشخير ممكن نكتب تعليق تحت وأنا هرد عليه. إلى اللقاء.